صباح للي عنده صباح، مساء للي عنده مساء، وتصبح على خير للنايمين. جايبين لكم قطعة بتغسل سيارتك انت وقاعد ببيتك لو معك قنينة مي. قطعة بطاريتها 2000 ملي امبير، بتقدر تغسلها من دون تعب. وهلا رح نفرجيك في بقلبها light وفي بقلبها علبة لتحط فيها الفوم مشان تقدر تغسلها وكل شيء. وهيدي هي القطعة wireless pressure wash gun، هيدي هي مميزاتها. بس هيدي منا معها، هلا بنشوفها على الارض وانتم بتشرحوا عنها. سعرها بس 99 دولار، موجودة ب Star Call.